بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اليوم نوجد لكم واحد كسكروط منعش صيفي خفيف توجد أقل وقت ممكن، ولا كيفاش نسميه الساندويش. كله كيف تيقول لي ساندويش ولا كسكروط بحال ديال البنطة ولا كذا. المقادير تقريبا موجودة في كل دار. عندك الخضرة على حسب اختيار ديالك، واش هو اللي بغيتي نتيا ولا تاكل. عندي البربة مسلوقة والبطاطا مسلوقة والخيار مقطع ومطيشة مقطعة والخس وخيزو والثوم والمايونيز والصلصة الحارة. يمكن لك نتيا تزيدي زيتون مقطع ولا تزيدي البصلة ولا تزيدي اللي بغيتي. المهم تنبداو الكسكروط الاول، نديرو المايونيز، خيار، مطيشة، الخس وخيزو والبربة وبطاطا والفريت، تنزيدو الثوم والصلصه الحاره. المهم على حساب نتيا باش بغيتي تبداي. بغيتي تبداي ديري الفرماج بلاصه لاصوص ديال المايونيز، بغيتي ديري المايونيز والصلصه الحاره والثوم باش ما حبيتي تبداي. المهم هو ان التشكيله تكون تشكيله صيفيه، تشكيله الخضر تكون تشكيله صيفيه وزوينه وبارده. يمكن لك تاخدي معاه هكا النزهه ديال البحر، ولا توجدي هكا الوليدات خفيف ظريف في الصيف للعشاء ولا في الغداء، على حساب نتيا شنو حبيتي. الكسكروط الاول ها هو وجد. عندو كسكروط ثاني يمكن لك ديريه بالباريزيان ولا بالمخمار. حتى بالمخمار تيجي زوين، جربته انا صراحه. بالمخمار تيجي مخير، تيجي بحال ديال الباريزيان ولا ديال الخبز ديال الدار. المهم اللي متوفر عندك في الدار يمكن لك توجدي به هاد الساندويش، ماشي ضروري تكلفي على راسك. المهم هو الواحد يوجد شي حاجه خفيفه وبارده لوليداتو وقيه، حيت حاجه الدار ديما تكون احسن من حاجه الزنقه. ولا صوص مايونيز يمكن لك تعوضيها بلاصوص منزليه ديال دانون، وتزيد عليه شويه ديال البزار، شويه الملحه، يعني ياغورت بالسوس، زيد عليه الملحه وشويه البزار تيولي بحال الشكل ديال المايونيز. اللي يمكن لك ديري تخلطي المايونيز وتخلطي معاه الكيتشوب، تيجيو حتى هما بنان، تيجيو زوينين في الكسكروطات. غير جربوه على حسابي ما غاديش تندم. دابا ساليت الكسكروطات الاولين، بديت الكسكروط الثالث نفس الطريقه. تنعاود يعني صلصه المايونيز والخيار، تنزيد عليها مطيشه والخس كما تتشاهدوا، وتنزيدو خيزو مقطع محكوك هكا في الحكاكه الغليظه، تنزيدو الباربه اللي سلقتها حتى هي من بعد راكم عارفين وحكيتها، وبطاطا مسلوقه مقطعه، وغنزيدو الثوم والصلصه الحاره. المهم اللي تيبغي الحار ديرو، اللي ما تيبغيش ما يديروش، يعني كلش هو ديالو وكلش تيحب. وتنزيدو الفريت ونزيدو عاوتاني المايونيز. كله الطريقه باش غادي يوجد الكسكروط. المهم هو انه يتوجد في الدار بخضيره طريه، ويفرح وليداتو في الدار هكا مره بشي كسكروط ديال الدار. ساليت كسكروطات ديالي ولا لي ساندويش. غنوجدو دابا واحد العصير اقتصادي وسريع وسهل ومكونات سهله. تناخذ واحد 3 الخيزوات كبار ولا 4 مسلوقين، واحد 6 المشماشات، نزيدو عليهم سنيده على حساب الذوق، 6 المعالق ولا 7 على حساب نتيا والذوق ديالك في الحلاوه. تنزيدو عليهم الماء بارد
وتنطحنوا كل شيء في مولينيكس. يمكن لك اللي عندها الليمون يمكن ليها تضيف الليمون ولا الحامض على حساب. انا درت غير الماء يعني باش يكون عصير اقتصادي، باش ما نكلفش، يعني اللي ما عندوش الليمون ما يضطرش انه ما يوجدش انه العصير، يعني اللي عندها خيزو والمشماش والماء هو عصير موجود وتيجي بنين ولذيذ وبارد، خصوصا في الصيف يعني، واقتصادي. واحد مسالي الطحين ديال العصير ديالي غادي نوضعوه في القرعه باش نقدمه لكم ونخويه في كيسان التقديم وبالصحه والراحه ديالكم. احنا وجدنا وجبه اقتصاديه كسكروطات باردين في الصيف ومنعشين ولذاذ، وزدنا معاهم واحد العصير اقتصادي تيتوجد حتى هو بسرعه، ونفرحوا وليداتنا باقل تكلفه وبشي حاجه موجوده في الدار واقتصاديه ونقيه، يعني عارفين باش توجد. والكسكروطات يمكن لكم تاكلوهم هكا، كل اللي عنده آلة بانيني يدوزهم فيها باش يجيو زوينين وبالصحه والراحه وشهيه طيبه. معكم أم أميرة.